كيتعتبر مشروع وزير سيتي من المشاريع العمرانية الضخمة في مدينة الدار البيضاء. مشروع من إنجاز مجموعة العمران، وكيهدف لخلق قطب حضري متكامل كيجمع ما بين السكن والخدمات والتجارة والفندقة. الحي اللي غيحول مكان كان في الماضي حي صفيحي كتنعدم فيه الظروف الملائمة للعيش إلى حي راقي وفخم. وفي الفيديو ديالنا اليوم غنتعرفوا على التفاصيل الكاملة للمشروع، لكن قبل ذلك عزيزي المشاهد نتمنى منك تشترك في القناة والضغط على زر الإعجاب، ونبداو على بركة الله. كيمتد مشروع وزير السيتي على مساحة كتقدر بحوالي 10 الهكتارات في منطقة كانت لعدة سنوات جزء من حي صفيحي معروف باسم كريان باشكو، وهو أحد أقدم الكريانات في الدار البيضاء. ومن بعد ما قررت الدولة محاربة السكن الصفيحي تم هدم برارك كريان باشكو وترحيل الساكنة ديالو لأحياء جديدة، وكانت آخر المساكن الصفيحية اللي تهدمت بشكل نهائي في سنة 2012، وتحولت المنطقة بعد ذلك لأرض خاوية قبل ما تحول لورش مشروع وزير السيتي. كريان باشكو أو حي باشكو كيتنسب لشخصية أحمد بن مبارك باشكو، واحد من أغنى أعيان الدار البيضاء في القرن الماضي وأبرز ملاك الأراضي الفلاحية في المدينة. كيهدف مشروع وزير السيتي لإنشاء حي جديد كيتلائم مع الدينامية اللي كتعرفها مدينة الدار البيضاء، أوراش ومشاريع عملاقة في كل مكان في المدينة. ومشروع وزير السيتي جزء من هذا التطور اللي كيقدم من خلاله وحدات سكنية عصرية ومرافق تجارية ومناطق خدمات، بالإضافة لفندق فاخر ومشاريع راقية أخرى اللي غتعزز من جاذبية المنطقة وغتساهم في تحسين جودة العيش للسكان مستقبلا. من بعد اكتمال بناء مشروع وزير السيتي غيستوعب ما يقارب 3500 ساكن، والميزانية الاستثمارية المخصصة للمشروع حوالي 1.27 مليار درهم. والجهة اللي كتسهر على تنفيذ المشروع هي مجموعة العمران الدار البيضاء سطات. كيتواجد مشروع وزير السيتي في قلب مجال حضري متنوع كتحيط به عدة أحياء معروفة، أبرزها حي الوازيز اللي كيتعتبر من الأحياء السكنية الراقية اللي كتواجد به محطة القطار الوازيز، وكذلك حي الارميطاج الحي الراقي والهادئ بالفيلات الفخمة ديالو، إضافة لإقامات حي باشكو اللي جزء من الإقامات السكنية ديالو تشيدت فوق أراضي كانت في السابق ضمن مجال كريان باشكو، وكذلك أراضي أخرى كانت خاوية. وغيستفد المشروع من موقعه الاستراتيجي اللي كتحيط به شبكة طرق مهمة، على رأسها شارع مكة أحد المحاور الحيوية بالدار البيضاء، واللي كيمر منه خط ترامواي اللي كيمنح المنطقة ربط مباشر باقي أحياء المدينة. وكذلك كيطل مشروع وزير السيتي على شارع الهاشمي الفيلالي وشارع تادارت. حتى الآن مازال ما انطلقتش أشغال البناء الفعلية للمشروع، لكن الأكيد أن هذا المكان غيغير ملامح المنطقة مستقبلا، والأكيد أيضا أن مشروع وزير السيتي غيولي من الأماكن الأيقونية في مدينة الدار البيضاء. بشكل عام كيعكس مشروع وزير السيتي توجه نحو الاستثمار الحضري الحديث في الدار البيضاء اللي كيجمع ما بين الحياة السكنية والعمل والترفيه والخدمات في مكان واحد، ويتوقع أنه غيساهم في تعزيز بنية المدينة والتنوع ديالها العمراني مستقبلا.